فإنه يسرني سرورا وغمرتني البهجة وملأتني الفرحة عندما أتيحت لي هذه الفرصة السعيدة التي يستطيع فيها أن أقوم أمام إخوتي الكرام وأتحدث حول الموضوع عظمة الصحابة. يا زبدة الأمة الإسلامية، مما لا نزاع فيه لأصحاب العدل والعلم أن الله سبحانه وتعالى رضي عن الصحابة أجمعين وجملهم بثنائه الجميل ووعدهم الحسنى، فإنه تعالى قال في شأنهم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أسألكم يا شباب الأمة المرحومة، فهل يمكن أن يصلهم مكروه بعد أن رضي عنهم الملك الجليل؟ كلا وحاشا. أو يلحقهم عيب بعد أن جملهم بثنائه الجميل؟ كلا وحاشا. أو وجعلهم من رضوانه في المحل الحسنى؟ كلا وحاشا. فكفى بمن يعتقد خلاف ذلك ضلالا وجهلا. أما يكفي رضا الله تعالى عنهم أن يكون لهم من الأسواء حصنا ومن المخاوف أمنا؟ بلى والله إن فيه أعظم كفاية وأقوى وقاية. يا حملة الأمانة الدينية، تعالوا نرتشف عذوبة مدح الصحابة من مشكاة النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي المختار صلى الله عليه وسلم في مدحهم: لا تسبوا أصحابي، فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا. وروى أنس بن مالك رضي الله عنه مرفوعا: آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار. ولقد ورد في السنة ما يدل على فضلهم، كقوله صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، متفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل النار إن شاء الله أصحاب الشجرة أحد الذين بايعوا تحتها. يا أصحاب الفضيلة والعلم، أجمع المسلمون على أن الصحابة رأس الأولياء وصفوة الأتقياء وقدوة المؤمنين وأسوة المسلمين وخير عباد الله بعد الأنبياء والمرسلين. جمعوا بين العلم بما جاء به رسول الله وبين الجهاد بين يديه. شرفهم الله بمشاهدة خاتم أنبيائه وصحبته في السراء والضراء، وبذلهم أنفسهم وأموالهم في الجهاد في سبيل الله، حتى صاروا خيرة الخيرة وأفضل القرون بشهادة المعصوم. هم خير الأمم سابقهم ولاحقهم وأولهم وآخرهم. هم الذين أقاموا أعمدة الإسلام وشادوا قصور الدين وقطعوا حبائل الشرك وأوصلوا دين الإسلام إلى أطراف المعمورة، فاتسعت رقعة الإسلام، فهم أدق الناس فهما وأغزرهم علما وأصدقهم إيمانا وأحسنهم عملا. وكيف لا وقد تربوا على يدي النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا أصحاب البصيرة، انظروا إلى خدماتهم الدينية. تفرغ فريق من الصحابة لحمل أمانة السنة
وزرعوا واختار الأرض لينشروها، وآخرون حملوا أمانة الخلافة والرعاية والجهاد والحقوق، وعملوا على نقل الأمم إلى الإسلام، يعربون ألسنتها ويطيرون نفوسها ويسلكونها طريق الله المستقيم. فرضي الله عن الصحابة أجمعين. وما أحسن ما قال الشاعر وهو يصف صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم: وفاضت رحمة الرحمن فيهم، وفاضت رحمة الرحمن فيهم، وفضلهم يغيظ الكافرين، وقد رضي الإله الحق عنهم، وقد رضي الإله الحق عنهم، فكانوا في القيامة فائزين. فلا تسمع لسب جاء فيهم، فلا تسمع لسب جاء فيهم، ولا تسمع لقدح القادحين. فمن سب الصحابة